السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الطريقة كيفاش نجاوبوا على لي كايي شارج، يعني التمارين اللي كيخصو لي ديماراج ديال لي موتور اسينكرون. ويعني هاد التمارين هادو كيتشابهوا يعني من ناحية ديال شنو المطلوب. دائما تيعطيوني واحد لو كايي شارج، يعني واحد المجموعة ديال الامور، وهاداك الكايي شارج كيخصني نحترمو ونعطيهم في النهاية واحد لو سيركوي دو بويسونس، واحد لو سيركوي دو كوموند، وإلا كانت لا سينياليزاسيون حتى هي ندير لها السيركوي ديالها. دونك بالنسبة للكايي شارج بعض المرات كيجي على شكل نص، يعني ان تكست بحال هذا اللي غنشوفو دابا. بعض المرات تيعطيونا ان كرونوغرام، يعني كيسهلوا علينا كاع داك لو تكست كيحولوه لان كرونوغرام، يعني بحال واحد الخط زمني اللي فيه لو فونكسيونمون كيفاش كيكون غادي ديال ديك لانستالاسيون اللي بغاونا نصايبو ليها لي سيركوي دو بويسونس كوموند الى اخره. والطريقه حنا نشوفو دابا هاد المثال هذا ماخوذ من الامتحان ديال 2016 ديال البراتيك. هنايا شنو عندنا؟ Une installation électrique est constituée de deux moteurs asynchrones à cage M1, donc moteur triphasé à cage, un sens de rotation avec démarrage par élimination des résistances statoriques 3 temps. M2, démarrage direct avec un sens de rotation. إذا غادي نوقف هنايا، غير انطلاقا من هاد الشوية هذا اللي قريت، بإمكاني دابا نخرج لو سيركوي دو بويسونس. دونك غادي نشوفو لتحت لو طرافاي دوموندي. دونك السؤال الأول اللي مطلوب هو إلابوغي لو شيما دو سيركوي دو بويسونس. غير هادشي اللي قريت دابا بلا ما نكمل القرايه كافيني باش نجبد لو شيما ديال لو سيركوي دو بويسونس. وكيف ما قلت لكم لي سيركوي دو بويسونس كلهم يعني ما غاديش تلقاو فيهم شي حاجه جديده. هادوك لي سيركوي دو بويسونس اللي شفنا في القسم هما اللي تتعاودوا ديروهم. قال لك اطوال تريونغل غدير هذاك هو نيت، قال لك ديريكت راه غدير هذاك اللي شفنا في القسم الى اخره. اللي عمركم ما غتعاودوا ديروا لو ميم هما لي سيركوي دو كوموند سيناليزاسيون، هادوك كيتغيروا على حسب شنو بغينا في الفونكسيونمون. اذا نبداو قبل ما نكمل دابا القرايه، نصاوب السيركوي دو بويسونس نحيدو عليا، وانطلاقا من داك لو سيركوي دو بويسونس غادي نكمل يعني القرايه ديال الفونكسيونمون. وغادي نحاول نحول هذيك الهضره اللي هي كتهضر على لي موتور. حنا نشوفو دابا بالنسبه للفونكسيونمون تيهضروا على لي موتور، شكون اللي خدم الاول شكون اللي خدم الثاني ايتترا. غنحاول هذيك الهضره نحولها على الهضره على لي كونتاكتور اللي كاينين في السيركوي دو بويسونس اللي رسمت. لانني انا في السيركوي دو كوموند فاش كنتحكم في لي كونتاكتور اللي كاينين في السيركوي دو بويسونس. اذا باش نعرف نجاوب شنو غندير، يعني كنقرا الفونكسيونمون غادي يهضر على السيركوي دو كوموند شنو اللي مطلوب فيه. كنلقاهم تيهضروا على لي موتور، ها اللي غيشعل الاول ايتترا، وركنا على هاد البوطون هذا اون تومبوريزاسيون الى اخره. هذيك الهضره اللي على لي موتور غنحاول نحولها الهضره على لي كونتاكتور، يعني غنحاول نحصل في النهايه على واحد الترتيب ديال لي كونتاكتور، شكون اللي يشعل الاول شكون اللي يشعل الثاني، شكون هما لي بوطون بوسوار اللي غيشعلوا هذا، واش كاين تومبوريزاسيون الى اخره. نبداو دابا نجاوب على السيركوي دو بويسونس، عاد ندوزو نشوفو لو فونكسيونمون. نبداو دابا نصايبو السيركوي دو بويسونس كيف ما قلنا. اذا شنو عندي هنايا؟ عندي جوج ديال لي موتور، الموتور ام 1 والموتور ام 2. نرسمهم بعداك بجوج دي موتور اكاج، نرسمهم. دونك الموتور ام 1 والموتور ام 2. بالنسبه للموتور ام 1 قال لك اسيدي فيه démarrage par élimination des résistances statoriques en 3 temps و un seul sens de rotation. اذا نصاوب لو سيركوي ديالي هو نفسه اللي شفنا في القسم.
بالنسبة للموتور الأول هذا هو السيركوي دو بويسونس. Donc démarrage par élimination de résistance statorique en deux temps. غنشوف دابا الموتور الأول فيه un démarrage direct, un seul sens de rotation نديروه. فوالا هو هذا الموتور الأول démarrage direct, un seul sens de rotation. أنا دابا عندي لو سيركوي دو بويسونس بالنسبة لي موتور بجوج. دونك شحال ما كان عندي د الماطر كنبرونشيهم هكا كل واحد بوحدو. يعني ما تخلعكمش هاد القضية ديال بزاف ديال الماطر يعني في السيركوي دو بويسونس، لانه كل واحد راه كدير ليه السيركوي ديالو بوحدو تقريبا، يعني هما مبرونشين كاملين في نفس لالين. دابا غادي نشوفو لو فونكسيونمون، و باش نسهل على راسي غادي نحاول داك لو فونكسيونمون اللي هو هنا عطاوه على شكل تكست نص غنحولو لان كرونوغرام، يعني واحد الخط زمني اللي فيه الاشتغال ديال كل موتور بالترتيب. إذا شنو قالك؟ pour démarrer le cycle de fonctionnement, l'opérateur doit appuyer sur le bouton poussoir M et le fonctionnement du système se déroule comme suit. donc ملي كنوركو على البوطون poussoir M اشنو تيطرا؟ اول حاجه le moteur M1 démarre par élimination de résistance statorique en 3 temps. نصيب هادشي في الكرونوغرام ديالي. اذا ملي كنوركو على البوطون بوسوار بوتي ام اشنو كيوقع؟ تيشعل لو موتور ام ان هاهو باغ اليميناسيون د ريزيستانس. المهم داكشي راه درناه في البويسونس. من بعد قالك ابري لاكتيفاسيون دو ديتيكتور دو بوزيسيون سي. عندي واحد لو ديتيكتور دو بوزيسيون بحال ان كابتور دو فان دو كورس. دونك بالنسبه لهاد لي كابتور دو فان دو كورس كنتعاملوا معاهم بحال الشكل ديال لي بوطون بوسوار، غير هما الرمز ديالهم تيكون بحال هاد الشكل هذا. يعني الا كان اوفير راه كدير بحال هاد المثلث هذا هنايا، الا كان فيرمي لا ميم شوز غير كدير هاد الرمز هذا بحال مثلث قائم الزاويه. هنا كنعرف انهم هادو دي بوطون دو فان دو كورس. بالنسبه للرمز ديالهم يعني في السيركوي دو كوموند بيان سور، وكنتعامل معاهم كما قلت لكم بحال لي بوطون بوسوار على حساب الفونكسيون. نقدر نخدم به فيرمي، نقدر نخدم به اوفير، ما تيفرضوش عليا هما. وكيف في الغالب كنخدموا بهم اوفير، يعني كنشعل بهم شي حاجه ولا المهم حنا غنشوفوا. دونك دونك قلنا ملي كنوركو على هاد السي هذا شنو كيوقع؟ ها هو السي مثلا وركنا عليه في هاد اللحظه هادي. الموتور ام ان ما كيطرى ليه والو، كيبقى خدام تيستمر. وهنا قالك كيبدا لو موتور ام 2. لو موتور ام 2 ديماغ حتى هو، ولكن في نفس اللحظه كنبداو نحسبوا واحد لا طومبوريزاسيون ديال 30 سكوند. باش عرفتها هما قالك هنايا le moteur M2 démarre et une temporisation est déclenchée. donc هاد التمبوريزاسيون شحال فيها؟ قالك 30 سكوند ابري. اذا من بعد ما دوز 30 ثانيه شنو غادي يوقع؟ لي موتور بجوج بهم، دونك لي دو موتور صاغي. دونك الموتور الاول تيحبس والموتور الثاني تيحبس. une protection individuelle par relais thermique est obligatoire pour chaque moteur. هادي راه جاوبنا عليها، هي لو فيت انني درت في كل موتور درت فيه غولي مانيتو تيرميك باش نحميه. وهنا وعاوتاني في السيركويت كوموند ما ننساش نديرهم في الاول بجوج. دونك فاش يكون عندي بزاف د الماطر لي هذاك الفيرمي يعني 95 96 ديال هذوك لي غولي ديالي كنديرهم اون سيري في الاول باش اللي وقع فيه شي مشكل اللي يقطع على السيركوي كامل. اذا دابا هنا خرجت السيركوي سميتو الكرونوغرام ديالي على حساب لي موتور. بقات لي واحد لا لين تما مازال ما درتهاش، قالك ان بوطون داري دورجونس
AU provoque l'arrêt de toute l'installation à n'importe quel moment. دونك هادي يعني في اي لحظه وركنا على البوطون داغي في اي لحظه. دونك ما غاديش نرسمها في الكرونوغرام لان في اي لحظه وركت عليه اللي شاعل غنطفيه. دونك هنا ما ننساهش فاش نبغي ندير السيركوي دو كوموند غنديرو من بعد هادوك لي الفيرمي ديال لي غولي اللي درت اون سيري غندير من بعد منهم هاد لاغي هذا لاغي دورجونس. وقت ما بغيت نورك عليه راه غيطفي لانستالاسيون. كان شاعل الموتور الاول بوحدو غيطفيه كانوا شاعلين بجوج غيطفيهم بجوج. اذا دابا ملي صوبت هاد الكرونوغرام غادي نصوب الكرونوغرام اللي كيهمني انا اللي غنستعمل باش نصوب السيركوي دو كوموند ديالي. دونك هاد الكرونوغرام غادي يهضر على لي كونتاكتور. فوالا دونك انا فاش وركت على البوطون بوسوار ام قال لك شعلنا لو موتور ام 1 ياك. شكون هو اللي لي كونتاكتور اللي تيمثلوا لو موتور ام 1؟ عندي الكونتاكتور كا ام 1 هو الاول غادي يخدم ها هو. دونك في الكونتاكتور كا ام 1 تيبقى مسدود طالما الموتور ام 1 شاعل. دونك غادي نمشي نشوف كاع ديك المده اللي شاعل فيها الموتور ام 1 ونخلي نشعل فيها الكونتاكتور كا ام 1 ها هو. مني تيشعل حتى كيطفاو الكونتاكتور كا ام 1 خدام. عندي هنايا اون 3 طون يعني غادي ندوز واحد المده معينه. دونك هنايا ما يفرضوش عليا هما واحد طومبوريزاتور دلتا تي مثلا غدوز واحد المده غيشعل كا ام 2. دونك هنايا كان خدام الموتور ديالي بلي دو ريزيستانس R1 و R2. داز هاد المده هادي غادي نشعل كا ام 2. ملي غنشعل كا ام 2 اشنو غادي يوقع؟ الموتور غادي يخدم. حيدنا R1 تلغات ولينا خدامين غير R2. دوز ثاني واحد المده دلتا تي واحده اخرى كا ام 2 راه غيبقى شاعل وغادي نشعل. دونك هذا غيبقى شاعل تيطفى الموتور في مره. غادي نشعلو كا ام 3 ها هو حتى هو غيبقى شاعل حتى يطفى الموتور. وهنا اون فوا تيشعل كا ام 3 صافي راه دزنا الديماراج يعني ديريكت لغينا لي ريزيستانس بجوج. ملي كنوركو دابا على داك لو بوطون بوسوار ماشي لو بوطون بوسوار عفوا يعني لو كابتور دو بوزيسيون قالك كنشعل لو موتور ام 2. الموتور ام 2 تيمثلو كونتاكتور واحد هو كا ام 4. ملي غنشعل كا ام 4 هنايا اون فوا نوصلو لا فان ديال ديك 30 سكوند اللي قالو غيطفى لي موتور كاملين عندهم يطفى حتى كا ام 4. دونك دابا انا هادشي هذا اللي رسمت هاد الكرونوغرام اللي رسمت على لي كونتاكتور هو اللي غادي نستعمل باش نحط السيركوي دو كوموند. دونك بالنسبه للبولات هنايا راه قالك عندك اون لامب H1 كتكون شاعله فاش يكون خدام الموتور M1. دونك لا لامب H1 نديرو من هنا مثلا بشي لون واحد اخر. دونك لا لامب H1 كتشعل مني تيشعل الموتور M1 حتى كيطفى وهي شاعله. هي كان غادي تكون شاعله مثلا لا لامب H1 طيلة هاد المده هادي. اون لامب H2 كتشعل فاش يكون خدام الموتور M2. دونك ملي يخدم الموتور M2 نشعلو اون لوطخ لامب. دونك فوقاش يخدم الموتور M2 غادي يخدم هنايا هاد الفتره هادي لنا. دونك فوق ما طالما هو شاعل راه شاعل على لامب H2. عندي اون لامب واحده اخرى لا لامب H3. دونك هاديك كتشعل déclenchement de l'un des deux relais thermiques en cas de surcharge. دونك هنايا
هادي ما غاديش نديرها في الكرونوغرام، لان في الكرونوغرام درت يعني الاشتغال العادي، ولكن راه داير في البال الا وقع شي مشكل في لي غولي في واحد فيهم، اي واحد فيهم كتشعل لامب اش 3. اذا هاد لا لامب هادي غادي نديرها مع الاوفير ديال لي غولي. غناخد دوك لي دو غولي تيرميك وغندير دوك لي زوفير ديالهم 97 98 اون باراليل، وغادي نبرونشيهم مع هاد لا لامب. اللي وقع فيه شي مشكل كيتسد الاوفير ديالو وكتشعل هاد لا لامب. وقالك هنا ان avertisseur sonore signale la fin du cycle، يعني مني تسالى لو سيكل تصوني هنايا واحد، يصوني عندي واحد لافيرتيسور سونور. نزيدو حتى هو هنايا تنشوف كيفاش غادي ندير ليه. كنا فاش يتسالى لو سيكل عندنا داك لافيرتيسور غادي يشعل. اون الارم تتبين لي ان لو سيكل ديالي تسالى. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحول هاد لو كرونوغرام هذا غادي نحولو للسيركوي ديال الكوموند. نبداو نديرو دابا لو سيركوي دو كوموند انطلاقا من هاد الكرونوغرام هذا، هاد الكرونوغرام ديال لي كونتاكتور. باش ندير الكوموند وندير لا سيناليزاسيون. اذا اول حاجه غنبدا بها دائما هما لي غولي تيرميك. عندي جوج ديال الماطر غندير لي غولي تيرميك، يعني الفيرمي ديالهم نديرهم اون سيري بحال هاد الشكل، باش اللي وقع فيه شي مشكل يقطع على الانستالاسيون كامله. هذا راه سميناه في البويسونس اف 1، هذا سميناه اف 2. دائما نرد البال للسميات. ثاني حاجه غندير لاغي دورجونس. دونك لاغي دورجونس يقطع على كلشي، هو بوطون بوسوار. ندير ليه رمز ديال البوطون بوسوار سماوه ا او لاغي دورجونس، هو درتو. اذا اول حاجه غندير دابا هو المارش اللي عندي. دونك المارش اللي عندي هو هاد البوطون ام، نديروه. دونك هو نديرو ان بوطون اوفير، كنوركو عليه شكون اللي غيشعل الاول. غيشعل عندي كا ام هو اللي غيشعل. دونك على حسب هاد الكرونوغرام هنايا قبل ما دونك هذا غيدوز التيار كا ام ديريكتومون. وهنا غادي نحتاج اون باراليل معاه، نحتاج واحد المانتيان، يعني ان كونتاكت اوفير اون باراليل مع هاد البوطون مارش ام بوتيت ام اللي غادي يبقى. فاش نحيد يدي على البوطون بوسوار تيرجع يتحل، تيبقى داك المانتيان هو اللي شاد ليا ندوز ليا التيار. اذا قلنا هذاك المانتيان ملي كنجيبوه من واحد الكونتاكتور اللي تيبقى شاعل طيله لو فونكسيونمون. وإلا ما كانش كنزيد انا كونتاكتور من عندي. الا ما لقيت شي واحد اللي كيكون شاعل طيله الفونكسيونمون كنزيد انايا كونتاكتور من عندي وكنخدم به هو، يعني باش ندير به المانتيان. في هذه الحاله ديال التمرين هذا الا لاحظتوا في الكرونوغرام الكونتاكتور ام ان مني كيبدا الفونكسيونمون حتى كيسالي وهو شاعل، يعني نقدر نخدم به هو نيت يدير ليا المانتيان. دونك شغندير؟ غنمشي لهاد الام هذا المارش يشعل ليا قلنا كا ام ان، وكا ام ان هو نيت غنستعمل باش ندير المانتيان ديالي. فوالا. من بعد شنو كيوقع؟ كدوز واحد المده صغيره هي دلتا تي وكيشعل ليا كا ام 2. اذا غادي نجي عند هاد كا ام 1 هذا ونركب عليه واحد طومبوريزاتور اون ديلاي وغنستعمل الاوفير ديالو باش نشعل شكون؟ باش نشعل كا ام 2. من بعد تدوز واحد المده واحده اخرى وكيشعل ليا كا ام 3. اذا غادي نركب على كا ام 2 واحد طومبوريزاتور واحد اخر اون ديلاي ونستعمل الاوفير ديالو باش نخدم شكون؟ باش نخدم
كام 3. دونك فوالا انا ساليت هادشي هذا د لابارتي هادي. من بعد شنو كيوقع؟ من بعد قالك تنوركو على هاد لو بوطون هذا، ماشي ان بوطون عفوا، هاد الكابتور هذا دو بوزيسيون اللي هو السي، وكيشعل ليا كام 4. ندير هاد العمليه هادي. اذا هاد الكابتور هذا غادي نتعامل معاه، نجرو من هنايا يعني من بعد لاغي باش لاغي يكون تيطفي على كلشي، نتعامل معاه بحال الشكل ديال البوطون بوسوا اوفير، غير هو راه كابتور دو فان كورس كندير ليه الرمز ديال فان كورس. اشنو بغيناه يشعل ليا؟ وانا يشعل ليا كام 4 هاهو. كام 4 غادي نستعملو هو كوم مانتيان هنايا. دونك بالنسبه لهاد لي فان كورس ماشي ديما كنحتاج ندير لهم المانتيان، بعض المرات كيبغي كيبقى. دونك بعض المرات تيقولوا في الكايد شارج ان ديك الكابتور دو بوزيسيون كيخصو يبقى يعني مورك اون فوا تحيد يدك عليه، ولا لا ماشين اللي كتورك عليه. اون فوا لا ماشين تحيد من ديك البوزيسيون، كنبغي مثلا داك الكونتاكتور يطفى، في هاد الحاله ما نديرش المانتيان. ولكن دابا هنايا بغيتو يبقى شاعل وما عنديش هنايا شي حاجه اللي كتناقض مع هادشي، دونك غندير ليه المانتيان ديال كام 4. وفي نفس الوقت عندي واحد لا طومبوريزاسيون ديال 30 ثانيه كتشعل. دونك ملي كنورك على هاد السي كتشعل لي 30 ثانيه، دونك فين نركبها هنايا، نركبوها هنا 30 ثانيه. ودابا هذيك 30 ثانيه داك هي اللي غنستعمل باش نطفي على كلشي. لان هنا كان خصني نخلي البلاصه. المهم نحاول نرسمها هنايا. دونك غادي نشد الفيرمي ديال داك الطومبوريزاتور وغنديرو كيطفي لي موتور بجوج. دونك هنايا باش نديرو كيطفي لي موتور بجوج خصني نرسمو هنايا بحال الشكل ديال لاغي. كان ما خليتش البلاصه، ولكن اما المهم يكون اون سيري هنا في الاول اللي تيقطع على كلشي. دونك غنديرو هنا في هاد البلاصه هادي ان كونتاكت فيرمي اللي هو اون ديلاي، ولما كينتمي لكام 4. فوالا. دونك كيف تسالي ديك 30 ثانيه هذا غيتفتح، من غيتفتح غيقطع على كلشي. ها هو ساليت دابا السيركوي كوموند ديالي. ندوز دابا لا سيناليزاسيون. قلنا اش 1 كتشعل ملي تيخدم كام 1. ها هي شكون هو اللي كيمثل كام 1؟ قلنا هو تيمثل عفوا الموتور ام 1 هو الكونتاكتور كام 1. دونك فوق ما شعل الكونتاكتور كام 1 نستعمل الاوفير ديالو. فين ما شعل راه غيشعل ليا البوله الثانيه اش 2 كتشعل مع الموتور الثاني. شكون هو اللي تيمثل الموتور الثاني؟ هو الكونتاكتور كام 4. فوق ما كان شاعل الموتور الثاني راه كام 4 تيكون مسدود وكتشعل البوله. بالنسبه لاش 3 هذه اللومب ديال الديفو. دائما هاد لي لومب هادو كنديرهم مع لي زوفير ديال لي غولي تيرميك ديال الرولي الاول هو، وكندير اون باراليل معاه ديال الرولي الثاني. باش اللي وقع فيه شي مشكل كيسد على هاد لالون. وقالك ان افيرتيسور سونور سينيال لا فان دو سيكل. دونك هنا بالنسبه لهاد وصلت دابا لهاد لافيرتيسور سونور، لقيت انه يعني غادي نحتاج نزيد شي حاجه في السيركوي. دونك هنايا اللي كنت غادي ندير انا هو انني غادي نستعمل الاوفر ديال داك الطومبوريزاتور ديال 30 ثانيه. اون فوا تسالى لو سيكل ديك 30 ثانيه كتسالى تيتسد الاوفر تيصوني لافيرتيسور سونور. ولكن الا استعملت انا غادي نرسمها كوميم واخا راه ما غاديش تخدم.
خصني نزيد شي حوايج. ونشرح لكم علاش ما غاديش تخدم هاد القضيه هادي. سماو افيرتيسور سونور. دونك رسم الرمز ديال الافيرتيسور سونور، هو الرمز ديالو. دونك هنايا فاش تسالى هذيك 30 سكوند شنو تيطرا؟ الاوفير هذا هاد كا ام 4 اوفير تمبوريزاتور اون ديلاي كيتسد، و en même temps الفيرمي ديالو هو اللي درت قبل من لاغي كيتحل. دونك هنايا الاشكال هو انه ما كاينش الوقت باش يصوني هاد لافيرتيسور سونور، لانه اون فوا غيتحل داك الفيرمي اللي درت قبل من لاغي غادي يرجع يتحل الكونتاكتور كا ام 4، وبالتالي غيرجع يتحل هاد الاوفير هذا في البلاصه، بالتالي ما كاينش الوقت باش يشتغل. اذا باش نحل هاد المشكل شنو غادي ندير؟ غادي نزيد كونتاكتور. نتوما غتشوفوا دونك انا ما غاديش نخدم ديال كا ام 4 لا هنايا ولا هنايا، غادي نزيد انا كونتاكتور نسميه مثلا كا ام 5، ولا غادي نزيد هنايا كا ام 4 غادي نخدم به ديريكتومون. دونك هنا قلنا غادي نخدمو كا ام 5، وكا ام 4 غنبرونشيه هنايا. يعني فاش يشعل كا ام 5 راه كيشعل حتى كا ام 4. هي مبقاتليش البلاصه ونديرو هنا. فوالا علاش درت هادشي هذا؟ قلنا لانه كنت خدمنا غير كا ام 4. اون فوا كيتحل كا ام 4 تيتحل ليا الاوفير ديال الطومبوريزاتور، وبالتالي ما غيصونيش هذاك لافيرتيسور سونور. دونك انا دابا اضطريت نبدل السيركوي دو كوموند ديالي باش نقاد باش نصاوب لا سينياليزاسيون. دونك هانتوما دابا شنو غادي يوقع هنايا؟ دونك هذا هو السيركوي دو كوموند. غادي نشوفوا دابا الفونكسيونمون ديالو نتبعوا معاه. دونك غادي نرسم فوق منه بشي لون مغاير. اذا ملي كنورك على المارش، كيشعل كا ام مزيان. هادشي اللي كاين عندي في الكرونوغرام. ها هو شعل كا ام تدوز واحد المده تيتسد هاد اون ديلي هذا. دونك هذا المانتيان تا هو تيكون تسد وكيشعل ليا كا ام 2 مزيان. هادشي اللي كاين في الكرونوغرام، هو شعل كا ام 2 مباشره. من بعد عاوتاني تيتسد، تدوز واحد المده كيتسد هاد الطومبوريزاتور وكيشعل كا ام 3 مزيان. انا دابا لحد الان راني محترم الكرونوغرام ديالي. ملي كنورك على هاد سميتو هاد الكابتور دو بوزيسيون كيشعل الا فوا كا ام 5 و كا ام 4. كا ام 4 هو هنايا تسد مزيان. انا دابا لحد الساعه محترم الكرونوغرام ديالي. وكا ام 5 كيبدا يحسب 30 ثانيه. ملي كتسالى ديك 30 ثانيه اش كيدير؟ تيفتح هاد لو كونتاكت هذا. ها هو دابا طفى كلشي، هادشي هذا طفى. عفوا وي دونك هنا كاين ان بروبليم. اشنو غادي ندير؟ لقيت دابا ان كا ام 5 حتى هو كيطفى. دونك غادي نرجع نموديفي. دونك دائما كيخصني نراجع هادشي هذا. لقيت دابا شنو لقيت المشكل؟ فاش كيتحل كا ام 5 راه كيطفي على كا ام 5 بحال هادشي ما درناه بالنسبه لافيرتيسور سونور. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نزيد عاوتاني نموديفي. اذا لا موديفيكاسيون اللي غادي ندير نتوما غادي تشوفوها. موديفيكاسيون بسيطه ومزيان. انا بغيتكم تشوفوا هاد الطريقه هاد الخدمه هادي، لانه دائما الواحد خدام وكيموديفي. الهدف هو تعلموا انكم تجاوبوا على التمارين. دونك كان ممكن نعطيكم التصحيح ديريكتومون، ولكن انا بغيتكم تشوفوا الطريقه كيفاش الواحد تيخدم كيفاش يفكر. دونك المشكل دابا اللي وقع لي هو انه
بحال شيما درتو فاش زد داك ام 5 راه كيقطع عليه، وبالتالي ما تيبقاش الوقت باش يبقى شاعل داك لافيرتيسور سونور. اذا شنو غادي ندير؟ غادي موديفي هنا السيركوي ديالي، غادي نخلي داك كا ام 5 نخليه تيقطع على كلشي، ولكن ما يقطعش على كا ام 5. تنهضر زعما على تنهضر على هذا، تنهضر على هاد لو كونتاكت فيرمي. تيقطع فعلا على الموتور الاول وتيقطع على الموتور الثاني. دونك الموتور الاول هو كا ام 1 والموتور الثاني هو كا ام 4، ولكن المشكل انه تيقطع على كا ام 5. وانا ما بغيتوش يقطع على كا ام 5 لان بغيت هاد الاوفير ديالو يبقى مسدود باش يبقى هاد لافيرتيسور سونور خدام. اذا شنو غادي نديرو اون موديفيكاسيون، نخلي كا ام 5 بوحدو، يعني مجرور بوحدو من بعد من هذاك، ونخلي هذاك الفيرمي ديال التمبوريزاتور تيقطع على لي موتور وما تيقطعش على كا ام 5 الكونتاكتور براسو، باش يبقى الوقت الاوفير يبقى مسدود باش ما يتحلش ويبقى داك لافيرتيسور خدام. اذا الحل اللي بان ليا غادي ندير هو انني ما غنديرش هذاك الفيرمي هنايا باش ما يطفيش ليا على كا ام 5. فين غادي نديرو كيطفي على كا ام 1 وكيطفي على كا ام 4، هما اللي بغيتهم يطفاو هنايا. بدل ما غنديرو هنا، دونك كون ما كانش عندي هاد القضيه ديال هاد لافيرتيسور سونور اللي بغيتو يبقى شاعل غنخليه تما، ولكن للاسف عندي داك لافيرتيسور سونور هو اللي كيضطرني انني نديرو هنا ونديرو هنا. غنرسمو دو فوا، ولكن هو الا جينا نبرونشيو راه غنبرونشيو لو ميم هنا وهنا لي دو زومبلاسمون. نعاود دابا نفيريفي نشوف واش هادشي هذا خدام ليا ولا لا. اذا ملي كنورك على المارش دونك كيشعل ليا كا ام 1 مزيان، هادشي اللي كاين في الكرونوغرام. او ميم طون كيشعل المانتيان، كيشعل هنايا هو نيت الاوفير ديالها، وكتضوي ليا البولا اش 1. هادشي اللي بغينا حتى حنا. انا دابا محترم الكرونوغرام ديالي. تدوز واحد المده صغيره كيتسد هاد الاوفير كيشعل كا ام 2 مزيان. هادشي اللي كاين في الكرونوغرام. تدوز عاوتاني واحد المده اخرى كيتسد هاد الاوفير هذا وكيشعل كا ام 3. انا دابا هنايا في الكرونوغرام ديالي. دابا ملي غادي نورك على يعني الكابتور دو بوزيسيون غادي يشعل ليا الا فوا كا ام 5 وكا ام 4 بجوج. هادشي اللي كاين في الكرونوغرام. الكرونوغرام راه فيه كا ام 4 هو شاعل. كا ام 4 فاش غيشعل غتشعل البوله ديالو مزيان. هادشي اللي كاين في الكرونوغرام. دابا فهاد اللحظه هادي بدا تيحسب ليا 30 ثانيه. ملي غتسالى 30 ثانيه غادي يفتح هذا وغادي يفتح هذا هو نفسه وغادي يغلق هذا. اذا هنايا هو لافيرتيسور سونور ديالي تيصوني، يعني تيقول لي راه تسالى لو سيكل، وهادو غيبقاو محلولين. الموتور الاول هو حبس لان هذا المانتيان راه ديال كا ام 1، والموتور الثاني تيمثلو ليا كا ام 4 حتى هو حبس. بغيت نطفي داك لافيرتيسور سونور من بعد، راه ممكن نوريك على لاغي ديرجونس راه كيطفي على كلشي. فوالا انا دابا لقيت راسي احترمت يعني الكرونوغرام ديالي. اذا هذا السيركوي هذا راه هو يعني سيركوي اللي هو خدام. فوالا نتوما دابا شفتوا الطريقه كيفاش الواحد يعني كيجاوب على بحال هاد لي يعني يعني على بحال هاد الاسئله هادو ديال يعني كيفاش تصاوب انطلاقه من اي ان كاي شارج، كيفاش تصاوب سيركوي دو بويسونس، سيركوي دو كوموند وسينياليزاسيون. دونك نتوما شفتوا الطريقه هنايا. غادي نعطيكم انايا واحد جوج تمارين اخرين بحال هذا وغادي تجاوبوا عليهم.
غادي تجاوبوا عليهم، غتصاوبوا السيركوي دو كوموند والسيركوي ديال البويسونس ديالهم. و يعني غادي نعطيكم الحل وغادي نحاولوا الحصه اللي بقات يعني ديال البراتيك. بالنسبه للجروب 202 راه باقي ليه 2 حصص، دونك غادي يديروا الحصه الاولى اللي قلت لهم يجيو فيها الثلاث. غادي نديروا داك الديماراج ديال باغ اليميناسيون دو ريزيستانس. والحصه ديال الجمعه ديالو غادي نديروا واحد من هادوك التمارين اللي غنعطيكم الحل ديالهم، اللي غتحاولوا تخدموهم ونعطيكم الحل ديالهم من بعد. وبالنسبه للجروب 201 الثلاث الجاي، ماشي هذا الثلاث الجاي بلا هذا، غادي يجيو معكم هاد التمارين هادو، وغادي نصاوبوا في القسم غير السيركوي دو كوموند. السيركوي دو بويسونس دابا بلا ما نديروه لان ديجا درناه. نصاوبوا غير السيركوي دو كوموند ديال شي كايد شارج من دوك الكايد شارج اللي نعطيكم، تحاولوا تخدموهم وتجيبوا معكم الحل ديالكم. وانا غادي نعطيكم الحل اللي غادي تخدموا عليه، يعني الا كان عندكم الصحيح راه خدموا الحل ديالكم. المهم هو انكم تعلموا الطريقه كيفاش تجاوبوا على هاد التمارين هادو، هذا هو الهدف، كيفاش ترسم الشيما انطلاقا من ان كايد شارج.